الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. وإنا نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا، وبالإسلام دينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة
وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. من مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة المنورة ارتفع صوت الحق. رفع المؤذن حسن عبد الرحمن خاشقجي أذان صلاة المغرب لهذا اليوم السبت 17 من شهر رمضان من عام 44 و400 وألف لهجرة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ولازلنا أيها الأحبة في الله في هذا النقل المباشر من مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبر شاشة تلفزيون المملكة العربية السعودية قناة السنة النبوية، ننقل لكم هذه المشاهد الإيمانية للصائمين وهم في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ارتفع الأذان فأفطر الصائمون هنا في المسجد النبوي وفي مدينة الرسول الكريم المصطفى صلى الله عليه وسلم في طيبة الطيبة. فرح الصائمون بزوال جوعهم وعطشهم، فرح الصائمون بهذه المنة العظيمة، وهذا وجه من أوجه العناية التي يجدها الزائرون هنا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم من ولاة أمر هذه البلاد المباركة. الأشخاص ذوي الإعاقة هيأت لهم وكالة الرئاسة العامة لشؤون المسجد النبوي العديد من الخدمات تقدم لذوي الإعاقة وكبار السن حتى يؤدوا عباداتهم ويتناولوا إفطارهم في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم بدون تعب أو مشقة. حتى المصليات جهزت لهذه الفئة وتم توفير الأدوات والعربات لخدمتهم